شلونكم متابعينا، شلونكم، شخباركم؟ اليوم عندنا تحدي الأكواب، مجموعة من الألعاب. تنسون لايك واشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. شنقول لكم؟ نبدي يلا. المخرج اللي وراء راح يسوي لنا الكوابة وانا غمض وجهي. يلا هتفتح الفيلم، طبعا راح احسب وانا اقوم. يلا هاي والله هذا هاي. طبعا خسرت، بس راح نعود مرة ثانية لأن اللقطة ما صارت عدلة. أنا خسرت بس راح نعيد الجولة. يلا بدون ما هسه فتحت ونشوف. يلا لازم ماي. يلا هسه خسرت بس ما عندي شو اسوي. هسه خلينا نعرف ان هاي اللعبة، خلينا نجيب تحدي غيرها. يلا نبدي. هلا المخرج سوالي قرعة وأكلات ما أحبهن، بعد الله يستر مني. يلا على التحدي الثاني، الله يستر. يلا يلا غمض. لا ما يحتاج، ما يحتاج. هاي يلا شكت. شلون حاطة يا مخرج؟ شنو قهوة؟ والله قهوة مخرجنا قهوة. آكل ليمون، لازم جيب ليمون مخرجني، بس هاي لازم آكله لو بعد كذا لازم أقطع قطعة. عود هسه جبت الليمون، تعرفون أنا ما أقدر آكله كله، فراح آكل وحدة بس أجرب. لا خراب خراب، طفي واخذه ما أريده يا أبوي. طفي طفي واخذه. شو يقول؟ بسم الله. بعد ما أقدر أتحمل كافي. هذا هو. راح نعيد الجولة، آخر جولة هاي ستة، لأن ما أريد أقرأ عليكم. يلا نبدي. أخذنا لا بدل تغلب. يلا يا علي. زبت زبت، روح جيبه حبيبي، جيب الزبت. طبعا أكثر شي هذا ما أحب الزبت، ويسوون بيه الطبخ وذكا، بس يلا سهل. يا الله، بس الكليج هذا. بس والله طيب. وين وين يا أبي؟ أنت ما حبيت تطلع طيب. وين يا أبي؟ اشتركوا حبايبي. خلصنا الجولات، خلصنا الجولات. لا تنسوا ال like واشتراك وتفعيل جرس التنبيهات عشان نرجعكم بكل فيديوهات العالم. ولا تنسون شي يوم مو موجود، كل شي موجود. خلونا اهم شي ال like واشتراك ان شاء الله. Bye bye. وش نقولكم؟ سلامكم العافية، وإن شاء الله نوصل، وصلونا، لا تقصرون، وصلونا 100,000 مليون.